السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع حلقتنا النهاردة إن شاء الله عن البويلر أو الكاتل بتاع المية اللي احنا بنغلي فيه المية علشان نعمل شاي. الموضوع ببساطة كده عبارة عن الهيتر اللي في القاعدة بيبقى متوصل بالتوازي مع مقاومة ولمبة البيان اللي هي بتنور لما بنشغل الكاتل. ده كده الهيتر اهو، دي لمبة البيان اللي بتنور وبيبقى معاها مقاومة بحيث تحد من جهد اللي على اللمبة بحيث ما تتحرقش. هنا بيبقى فيه المفتاح، والمفتاح ده بيبقى متوصل معاه على التوالي زي سيرموستات. لما الميه بتغلي بتوصل لدرجه غليان معينه بيفصل، فده كده على بعضه باكج كده زي ما هو. ده عباره عن المفتاح اللي احنا بنضغط عليه فبيروح مشغل الكاتل. على الناحيه التانيه على الجانب الاخر يعني موجود هنا القاعده اللي هي المدوره اللي احنا بنشوفها ليها بقى زي كده السوكت اللي هو المدور اللي بيبقى في القاعده، بيبقى عباره عن دايرتين كده وفي بن اللي هو يعني زي مسمار كده بيبقى طالع اللي هو زي ما احنا شايفين كده. ممكن يبان هنا اكتر في الكاتل، هنا اكتر شايفين هنا الدايره اللي هي الاولانيه دي وبقى ليها الدايره الثانيه، دي الاولانيه دي الثانيه، ده المسمار اللي انا بتكلم عليه. فطبعا المسمار ده بيبقى متصل ب يعني جهد من التيار اللي داخل للكاتل. يعني لو انت ال 220 فولت بيبقوا داخلين بحيث يتوصلوا على الدايره دي بحيث ان هو يطبق ال 220 فولت اللي داخلين له من الفيشه. بتنحصر بقى المشاكل بتاعته في حاجات بسيطه جدا. يعني احنا لو جبنا كده الكاتل، انا عايز اعرف المشكله دلوقتي هو مش شغال خالص، فاصل مني خالص، فانا عايز اعرف المشكله في القاعده، هل هي في القاعده ولا في البويلر اللي قدامي ده. طيب انا بمنتهى البساطه كده الاول باجي عايز اشوف القاعده بتاعتي شغاله ولا لا. طبعا انا همسح الكلام ده، انت تقدر تاخده سكرين شوت يعني من بدايه الفيديو كده وتخليه معاك بحيث تبقى يعني ينفعك لو احتجت ترجع للفيديو يعني. هنجيب الاموميتر كده على وضع الصفاره، وعايز اشوف انا الفيشه دي واصل التيار منها للكاتل ولا لا. فهشوف هنا كده يعني كده في فرده واصله اهي. نيجي بقى للفرده الثانيه مع المسمار كده، الفرده واصله، اذا التيار واصل من هنا لحد هنا. المشكله الثانيه اللي ممكن تواجهنا ان يكون في باد كونتاكت هنا، يعني هنا مش قادر يوصل كهرباء للقاعده بتاعه البويلر. فدي بتبقى غالبا يعني بتبقى النحاس اللي جوه عليه شويه املاح او تكلسات بتخلي في باد كونتاكت، مش موصل التيار كويس لقاعده البويلر. طيب انا دلوقتي اتاكدت ان القاعده تمام وكويسه وزي الفل. انا عايز دلوقتي اتاكد البويلر ده تمام هو كمان ولا لا. فبمنتهى البساطه كده بجيب المفتاح بتاعي على وضع اون، يعني ان انا اشغله، وبقيس بين القاعده اللي هي الدايره الثانيه مش الاولانيه اللي بره، لا القاعده دي اللي هي دي اللي هي الدايره الاولانيه والمسمار اللي هو في المنتصف يعني. فانا باجي اقيس كده، لو ما ادانيش صفاره اذا المشكله هنا في البويلر اللي قدامي حاليا. طيب المشكله في البويلر بقى، هل هي ترى في الهيتر
ولا في المفتاح اللي هو بتاع. طبعا هنا هنفك الشكل ده، انا فاكك المسامير جاهزه اهي تمام. فانا لما فكيت الغطا ده ظهر قدامي هنا المفتاح بتاع اللي انا بقيد منه الكاتل واشغله. طيب انا دلوقتي عايز اختبر المسمار ده. فهو المفتاح يعني بيطلع بمنتهى البساطه، انت يعني بطريقه بسيطه كده خالص بيطلع اهو معاك، طلع معاك، حركه يمين وشمال كده يروح طالع معاك على طول. وبعدين هنا هتلاقي المفتاح متثبت بمسمار، فهنحاول نطلعه. انا كده طلعت المسمار اهو. طيب انا بقى دلوقتي عايز اشوف هل المشكله هنا في المفتاح ولا في القاعده اللي تحت. بمنتهى البساطه كده بروح جاي فاصل السلكين، هم عباره عن ترميلتين كده اهم، طلعوا في ايدي اهم. بمجرد ما انا شلتهم اهم هروح موصلهم دايركت كده، موصلهم دايركت تمام. اللي انا هعمله دلوقتي ده هيأكد لي بقى هل المفتاح ده بايظ. لو هو بايظ فعلا هتنور معايا لمبه البيان بتاعه البتاع. بس طبعا يفضل اللي يعمل الموضوع ده يعمله على حمل. يعني ايه حمل؟ يعني يكون في شويه ميه في البويلر. انا هلمس بس بسرعه كده بحيث هشوف اللمبه هتنور ولا مش هتنور. اهي فشايفين اللمبه يا دوب نورت، فصلت اهو. يبقى انا كده اتاكدت ان المفتاح هو المشكله في المفتاح. طيب المشكله في المفتاح بقى، المشكله بتبقى بسيطه جدا. يعني هو مفتاح برضو تاني اهوت زيه انا جبته اهو. لو انا عايز اتاكد بقى فعلا هل المفتاح ده فعلا بايظ. طيب انا هجيب دلوقتي الافو معايا اهو، هقيس الطرفين اللي انا شلت منهم الترامل دول. المفتاح اهوت قدامي، المفروض زي ما انتم شايفين اهو اون اوف بيشتغل تمام اهو. فانا هاجي دلوقتي اون اهو، اون اوف، مفيش حاجه، مفيش صفاره، مفيش اي حاجه. فطبعا ده كده بايظ. الجديد بقى اللي انا جبته اهو معايا زي ما احنا شايفين كده اهوت. بص مجرد ما انا شغلت صوت الصفاره اشتغل. سامعين صوت الصفاره اه. فده كده السليم. فكل اللي انا هعمله هحطه مكان القديم تمام، وهركب الترامل بتاعته زي ما كان على الوضع القديم اهو تمام كده تمام. هجرب بقى مع القعده. شايفين منور معايا بس يعني ايه، لو هتجربه من غير حمل يفضل انك ايه تنور وتطفي على طول، بحيث ايه ما يعملش مشكله في الهيتر يعني يحرقه. طيب المفتاح ده جواه ثرموستات. اول ما بتوصل درجه الحراره لدرجه معينه بيروح عامل ايه بقى، بيروح ان هو رافع سامعين التكه دي، او بيروح رافع المفتاح كده بحيث يروح فاصل الكاتل عن ان هو يوصل كهرباء، وبالتالي الكاتل بيفصل الكهرباء وحافظ ان الميه وصلت درجه الغليان المطلوبه. طيب لو بقى المشكله انا جيت عملت الكلام ده واللمبه ما نورتش، يعني انا جيت جربت بالمفتاح من مكان المفتاح، فصلت الطرفين بتوع المفتاح وركبتهم مع بعض ورحت مشغل الكاتل، لقيت اللمبه ما نورتش. اللمبه ما نورتش يبقى في مشكله في قاعده البويلر نفسه. هضطر افك القاعده علشان اوريكم المنظر من تحت ونكمل مع بعض نشوف هنعمل ايه. انا فكيت دلوقتي اهوت بتاع، بس انا عايز بس اوريكم الحته اللي احنا كنا بنتكلم فيها الاول. لو انت
عايز بقى تشوف المشكله هنا ولا في القاعده. احنا قلنا ايه؟ هنقيس دول، هنقيس الاتنين دول. سامعين الصوت؟ يعني صوت الصفاره اهو. يعني بس ممكن تحتاج ايه، تضغط بس شويه على المسمار اللي في النص ده، لان هو التقل بتاعه بيعمل بريس فبيلمس جوه يعني. احنا قلنا هنفك القاعده. انا فكيتها اهيت وجهزتها. هي هنا المشكله كلها بتنحصر في القاعده دي والاوفرلود اللي هو اللي تحتها ده. الاوفرلود ده لما بيحصل انك لو البويلر ما فيهوش ميه بيسخن. الهيتر طبعا هنا في المكان ده بيسخن جدا، وبيتسبب السخونه ان الاوفرلود ده يروح فاصل التيار الكهربي ان هو يمر، لانه ممكن يسبب حريق او حاجه زي كده. طبعا ده مصمت يعني. الهيتر اللي موجود هنا في الدايره دي كده مصبوب صب، يعني لو هو المشكله فيه يبقى الكاتل او البويلر يترمي، ملوش حل خلاص يعني، ما ينفعش فيه حاجه. فانا دلوقتي هروح فاصل احد اطراف الهيتر. يعني هو هنا اهوت، ادي ترميله والتانيه اهمت متوصلين هنا. فانا هشوف كده اهو. انا فصلت رجلي بس عشان اعرف هل هو المشكله فيه ولا في حاجه تانية. سامعين طبعا الصفاره، يبقى الهيتر كده سليم. لو اللمبه منوره لانها متوصله بالتوازي مع الهيتر، لو اللمبه منوره وما بيسخنش تاكد ان الهيتر هو اللي فيه مشكله. لو اللمبه طافيه اعرف ان مفيش تيار اصلا واصل للهيتر. يعني دي كده ايه يعني، ملحوظه خليها في دماغك. دي بتتباع بره برضو زي القاعده دي، نفس الكلام. القاعده اللي هي اللي هنا دي برضو بتتباع بره، وبتتفك برضو من هنا 3 اطراف، وبتشيلها خالص وبتركب الجديده بمنتهى البساطه. الاوفرلود نفسه لو احيانا بيبقى متصل بيها واحيانا بيبقى لوحده يعني. برضو هنا اهي اللمبه هنا اهي باينه متوصله بالتوازي مع الهيتر، يعني الطرفين بتاعها بص يعني نفس الترامل بتاعه الهيتر اهي معاه. تمام كده. هنا بقى خارج الطرفين اللي هما واحد جاي من الهيتر هنا طالع على المفتاح السويتش اللي احنا بنقيد منه اون اوف، والطرف التاني جاي منين بقى؟ جاي من الاوفرلود اللي هو جاي من القاعده دي، معلش جاي من القاعده اللي هنا دي. فالمشكله هنا احيانا ممكن يبقى فيه محتاج صنفره ولا حاجه، لو عليه برضو باد كونتاكت او حاجه زي كده. ولو ما عرفتش خالص تتصرف فيه، فهو بالكامل كده بيتباع بره، ما يجيبش يعني تقريبا 10 جنيه، هو ب 10 جنيه تقريبا. فكه وهتجيب القديم تركبه مكانه ان شاء الله هتشتغل معاك. ودي كل الظواهر او الاعطال اللي ممكن تبقى فيه. هو بسيط جدا وما فيهوش اي فكر، اي حد ممكن يشتغل فيه يعني. واتمنى ان انا اكون وصلت لكم معلومه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.